كس حق تلي كان عاوز غينا نكاتع حق أنا وصايا ويك على لك أشي كامل مرسلا جنزب ذا سبيا جنزب ترى يكون كبلاش خازن لخا وأمور عونا بلاش غير لخا حلنا لا حدا قال كذا صباح نقول حدا نقدر بتقول تحتاتي سامي مخان كاي سامي تقرأي عن تحتات عزو 100% دقفة ما يتفلت شيطان يتفلت قال يتفلت ذا سبيا ما ما يتفلت أبى حدا قال تودي قاضية بيتسوى نايل قارعون ما نسوقون تحتاتي سامي تقرأي تامي تحقن واحد تحق كان استحق تزاريون طبعا عاد كم نبدل 100% تزاريون فورجي تيكت جزيها نسب بيميل على جزء ولا اخترتي جوا سلام فتواتن كورانا أمل العالم تركوا نيشان على بيتسب ببزلهم وسلامكم بزحترف في برلي انكو عدما لو كان علي بسلام مزاكم نيلو معنتي فيديوز خون كعني أبز ميديا زشكر كرزلو قدرية تمسا أبز حسك زيسين من ناك ممكن أمن أرز من سبيلا حاوكون حركة استيت عيسى زول قيوم حركة بتشا بتعمي خبير لذي كرات حاتي بتلي أفسدت أني حقن نوع عد خير كنا نوع عد رمو مستين سخات كنت حاسو مالت أوزو خيمكن عد خمسة خونية خمسة سارحيل كنت خرامو ذي تزبهن أنا جر خون كله تمارس كنا أفسدت يخن تملسها مالتي إنها بحسك زي رمو ببحر بتعمي خافي إسلا زلوا خمسة بحقاوي خمسة فري بيزاز بهالالو بايزوي فري بيزا كم زخانة بعد كرد لكنية ناو سعرت مزات رليهن كواسار دبي يتم عدي بفري بيزا كتكرات رليا بخمي من قد تخدا أم مجرشا كنقرا كنيو مالتيو ما نمسب صار يكون أنت فري بيزا بخمي يسرح دمو بزيادة أما كحبرة كنيا سألكن ما نمسب سألكن عقل زبط فقاس كيف أنا ليلكن جنزبكن ما نمسب أي هوا أبز حس كذي حوكا بيت سكابون سي أي إمن مالتي سلازي تتنقى أخبلكن إفوت حواتي يا وحنت حفتنا أفتقراي مالتيو أو السوشيال ميديا يحمو دخليهم زي سامي تقرأي ورا سامي تقرأي مالتي عاد ينيرو نفس أربع زي بدبي يجيرو نفس سعود مسئول مثلني هم زي بيك أمام مالتي بفري فيزا أنا أقعد أمين نساوم بتنسى زخرات كيدريا بناتو من قد تجمر إننا نسلمو كحيدوا ون أيبلن كحيداتو لك كحيدوا حرفت أربع شيء فلت نمانم أنا أي فردن جن كم يجركن بفري بيزات خلا بحقاو تخلا قد سألكم بما نمسب حاوكن يخون ما نم سوشيال ميديا فلت أو تفلات يخون منامن يخون قلت ميتشح سلسة ميتشح بالتعامل بزحية يكون سكت سلسة ميتشح زي سلسة شحب على سلسة شحنا جنزبنا يتبقى جنزب على شيء بزحتية نزي واللي يزب لكن سلس جنزبكن رخيصكن سعركن دام سبت جزي هذا أخنا سألكن بسم بالسوشيال ميديا يفلت أي تفلات أيلكن جنزبكن أي ثباخنا اسكي زرو سهم تقرين أبز قدايزي تحاتي تلو اسكي تأيلو حق إنه تأمنوا ديونسو مالت جيجا خمسة خانة كم زخ حدا كل نجار ناس تفات كم زخانة يا ودارجة نعم ما كافت زرار رؤسي كافت ملس زهو أنا مولو نجار تفاتين أيو يخو لكن أنا كفر اللي هون كنكرات حاتي كذا فرجت تكيت كم زخوا عند حر أمينوسي نمتاي الشك صار حلك نزبل سبزي نمتاي خحر نمتاي فرجت تكيت سيسار نمتاي تجنزم متوي نكخون يوس اسكي كافو سمع ومو ما يزبها المجمع ركزي حزي سمعي بتعمي جوز أرني أي خماتي لماتي أبيت حقي سب أي بونس سب أي بك سب أي بتعميرني أيو تحققسي نخلت يوم كيف ممكن أقول حق تطويله مالتيو أنا بتعميرني أيو أقول ساعات بمخانو بتعميرني أيو حزون خمسة عينات تشكر كله خلو أقول حق تأكل أقول هزبك خون بتجد أميل له مالتي اسكي سمعوا ما أم نقول مقنعين كمون سامي النرمو تعال عام مالتي تفتكري أو عدزنها كم عينات يوم حليفة نقول نزلني إنه نزل حبير نهار رأينا طفعتني خمانين نزل لهم أكومنت صحف خاو أكومنت صحف خالهم لما حد فيديو خري خاله ذي سامي جوها حق حس كمان ما يتخورن تايد خميرة وحقي مسمى كم زل حد فتقرنا بتشايز أنا ما ينخن جد مالت ندعي كم يأخذ لك مسك مجمع يسمعوه. لا كوينا للي كي يقول لنا غير لا نقرب وعيه.
ردها لو ولا كلهم يا ما على السوري كل سدلي لا بعد سدلي أنا سات سدلي ولا ويسدل كلهم يجوا مرة بس مالت تلاقي لا توصل لا عاي على هاي الفلس لا تنشجر يولي على إنه توصيله يتركه يجي لا قال تغلطمي تقول أنا مليسة لا فتودي خاملة توس أو إني درسيس إني يفتح الساعة يوم سنتني كعات الله تدرسي على تامس كل نجارني أيه تمالي أزهد التراخت أورجينال أنا تردها أنا هو يسمع كلامك بنزل سلا لي كافلت تردها بكونترات كنت عملت إطوال لخيل ماشي اوكي تقرأوا لي انا ولا قلت نقرا زياده تبالخي لذي لا اخي مخادي الحسن كل نغير سلالتوده مالت تكتوري زيو فيزات كل نغير سلالتوده ديا مخاديات حشقي لي قال لي خليل اني ما زيا انا هم حاوكي نغرق لهم هم حاوكون يزراروا كلهم صاحبهم كم حاوكي قاريوكي هذا الحرقين خطهم كخيلي اي خدتين كجن من قدر خليل يا زيا قال الحق ايش حتى كان علقه حتى 400 شح بر تسمع معكم لكم ده حكي ماشي 400 شح بر تسمع معكم قاو كل 100 دحار سلازي بالله خينا كل 100 شح دحار كم تبكى تغيرا قاو له بت سيستم فور تيكت عير مثلكم لا بيزاون اساسا معلت مسمسحه لا حسابكم يعطيكم تجنزه كلتا 100 شح مالته إلا فيزا ما تردها عندها فيزا قدمي أير تكت مورته قدمي تصريدوا على تطريق تغنها كل نظر جنزة تحلى بس فيزا تلي هواي أودني تحارت من السلي أنا كحلك أيه لو كونترات كندا إذا أكله لو كونترات كندا كفريت له حدا نبيزا عندك كفريت له لو كونترات لبيزا الكلام خاص لبيزا سكندي لو دبي كتكلم 4 تلفزيون 4 تلفزيون قال له أنا لو علي شيء أنا لو علي ردها عندها اللي تبي 5 شهر في الفيزا إقامة ناي دبي لا تخلوي لا تخلوي ما يدخلوا الفرط تعلق كيف لا يبلغ كي نقرأ قالها أنا سوي الرحوية بالفرط تمرين لي بتاعنا الخط واي الرحوية خندي ودو بناتك حلا እዚህ በቀሽቃት ገንዘብ አያ ስማዕኑ ሞ እዚ በገንዘብ አያ ዛ ሰብዚኣ ሓሊ خلى يكون كاي بجنزب كاي يكونتي بناتك حساب يكونتي نسخه انا بنا على حسابنا على جنزب انا من قد يحبر يا يقول لهم من قد بتساري كذا تقولوا سهل جيجا يكوني سمعني نرادادا نسخه قدمي دبي كتعتنا هلخا مستاقع سريعها لدبي كتموصل لكم ساعات بناتي من قدي وصل لك مستاقع سريعها عدني خريك يا خليل انا سمعتي دايلو اتي لباي سازنا غدي اي تحسي عميدي اخذ لها بسلك يقولنا انا اي تحسي عميدي اتجت يركع 24 ساعه لدبي كتموصل لكم اجي سلنا مصو بنادي من قدي سفلت انا قرلني خا 4 تلفزيون اي تحسي كلمه هذي العلي شو عدم يتسمع هذا اي تحسي اي تحسي تحدثي هو الى الفلكه ذا سبزيا خمس سلل خيون بمحارة ميديا تفلات سلس كونتاون سامي عيشودني بزبد أما لتتيكت فورجيت تيكتون أورجينال مسلوة نع بتتيكتن لعاخ عمينان إياك لتميت الشحزة أكل لا حسابكم أديا حدا إذا كنت حزة زخبر كخلا عندنا وصير حتى وصير كلا عندنا سمع ولا وصع كلا عندنا نا كونترات جنزب كل جاي كونترات لتميت الشحيود نبيزا كتميت الشحيود فولت فينا يدوباي بفولت هنا بدم يلا سلازي سامي عزيا مرسس يمكن هذا النجار كذا زار 4 فولت وصي خلها وانت ملس كلا يتملسنا እና ማለት ይከራት ሐዋተይ ሕጽራ ቢላ ሓንታ ሓፍትና ብሳመ ትግራይ ናብ ዱባይ ብፍሪ ቪዛ ክትከይድ የሓሲባ ነራ ሳመ ትግራይ ደግሞ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ተፈላጥ ብምዃኑ ብቻ ዝኾነ ቤተሰበይ ናይ ስጋ ዝምድና እውን ዝተኣሳሰርና ኢና ኮሜዳ የቡ ጀሚራ ሓወይ ቢዳ እያ ትብል ዘላ
እና እዚ ነገር እዚ ያው ናብ ሚድያ ቀሪቦም መቐናይ ዝበሃል ብእውነት ብጣዕሚ የድንቀዮ ሎማዓንቲ እዩ ዝሪኦ ኣለኹ ግን ሎማዓንቲ እውን ኣድኒቀዮ ማለት እዩ እና ናብ ሚድያ ክቐርብ ከሎ ከምቲ ዝሰማዕኹዎ እዮም ካብ ዘራርቦ ጀሚሩ እዚ ፌክ ኣካውንት እውን እዚ ፌክ ቲኬት እውን ከም ዝሃበ ኣሚኑሉ እኒሆ ስለዚ ካሊእ ስቕረት ካሊእ እሞ ጥንቅር ይበል ንምንታይ ሲ ንሓፍቱ ድሓን ዝምድና እሞ ንግደፎ ስራሕ እንዲኒዮ ንምንታይ ሲ ፌክ ኣካውንትስ ይህባ እዩ እዚ እንድዒ ንባዕሉ መልሲ እንታይ ክረኽበሉ ኣይፈለጥን እና ከምዚ እናገበርካ ናይ ሰብ ገንዘብ ምብላዕ ብጣዕሚ ነውሪ ኧረ ነውሪ ብጣዕሚ ነውርና ብቻ ስለዝሰማዕኹም ጎዚ ኣነ ምንም መብራህርሂ ክበሉ ኣይካልን ኣብ ሶሻል ሚድያ ተዘርጊሕሉ ዝሪኢኹም ትኾኑ ትኽእሉ ኢኹም ያው መምህር ንክኾነኩም እምበር ካልእ ኢልና ይኾነ ማለት እዩ ግን እቲ ቪድዮ ከይነውሕ ምንታ ብፍሪ ቪዛ ናብ ደገ ናብ ዱባይ ኳታር ስዑዲ ከመይ ኢልክን ትኸዳ ንዝብል ፍሪ ቪዛ ማለት እንታይ ማለት እዩ ብዝብል መጀመርያ ንርአ ማለት እዩ ፍሪ ቪዛ ማለት ካብ ዓዲ ዓረብ ክለኣኸልክን ከሎ ብኸመይ መንገዲ ይመስለክን ሕዚ ንኣብነት ብናይ ስዑዲ ክኸይድ ኣነ ስዑዲ ስለዝኾንኩ ብናይ ስዑዲ ክኸይድ ናይ ዱባይና ናይ ኳታር እውን ናይ ባዕሉ መንገዲ ኣለዎ እዩ ብድርጅት ኣሎ ብግለሰብ ኣሎ ብዙሕ ኣብዚ ግን ብድርጅት ክህሉ ይኽእል ግን ብንዳ መዳም ክነግረክን ማለት እዩ መጀመርያ ንበልና ኣነ ኣብዚ እኒኹዎ ዶ ኣነ ኣብ ስዑዲ እኒኹ ሓንቲ ሓፍተይ ደሞ ኣብ ኢትዮጵያ እኒሃ ንበል ሕዚ ዝሓፍተይ ብፍሪ ቪዛ ከምፃ እንድሕር ደኣ ደልየ ኣነ ኣብዚ ኣብቲ ዝሰርሐሉ ገዛ ንኣብነት ሕጋዊት ክኸውን ይኽእል ዘይሕጋዊት ክኸውን ይኽእል ብዘይ ምንም ችግር የብሉን ጥራሕ ኣነ ዘድለየኒ እንታይ እዩ ዓረብ እዩ ዘድለየኒ እቶም ዓረብ ኣነ ምስኣቶም እንድሕር ንብዙሕ ዓመት ፀኒሐ ናታቶም ፀባይ እንድሕር ዝፈልጡ ኮይነ ንሳቶም እውን እንድሕር ዝፈትውኒ ወይ ከዓ እንድሕር ዝፈልጡኒ ብቻ ዝኾነ ቅርርብ እንድሕር ደኣ ሃልየኩም ብዝኾነ ኣጋጣሚ እንታይ ከምዚ ኢልኩም ክጥይቃ ትኽእላ ኢኽን ሓፍተይ የላትን ኣብ ኢትዮጵያ ግን ብደገ ክትሰርሕ ይደሊ እየ ፍሪ ቪዛ ማለት ካብ መንግስቲ ብፍሪ ቪዛ ዝወፅእ ነገር የለን ባይዘወይ ኣነ ኣብ ስዑዲ ከም ዝተረደኒ ማለት እዩ እና እዚ ሓፍትኸን ምስ ተምዕራብ ተመኻኺራ ንሳቶም እውን እሺ ኢሎም ፈቃደኛ እንድሕር ደኣ ኮይኖም ብስሞም ይሰርሑላ ቪዛ ማለት እዩ ናብ ቢሮ ይኸዱ እገደ ትበሃል ቆልዓ ይደልያ እየ ክትመፅስ ይደሊ እየ ይብሉ እሞ ፎርም ይመልኡ ኩሉ ነገር ዘድሊ ይገብሩ ማለት እዩ ግን ናብቲ ቢሮ ዝኸፍሎ ቅርሺ ኣሎ ሓደ ተምዕራብ እውን ዘድልዮም ሓዚ ንኣብነት ድሓን ናይ ተምዕራብ ገንዘብ መንግደፎ ንቢሮ ዘድሊ ገንዘብ ኣሎ ቢሮ ይውሓድ ይብዛሕ ዘድሊ ገንዘብ ኣሎ እዩ ብቻ ግን ካብ 8 ካብ 6,000 ሪያል ዝበዝሕ ኣይመስለኒ ሓንቲ ማሕዛይ ከም ዝነገረትኒ ማለት እዩ ሓፍታታ ምፅደልያ ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ትሰርሕ ዘላ ተምፃ ዘላ ማለት እዩ እና ተምዕራብ ፍቃደኛ ምስኮኑ ከይዶም ቪዛ ይልኡ ክዳታ ቆልዓ ብስማ እንዳ ኮንትራት ከምዚ ኮንትራት ብስም ተዓረብ ክትሰርሕ ትመፅእ ማለት እዩ ካብ ኢትዮጵያ ናብ ስዑዲ ክትመፅእ ከላ ናይ 3 ወርሒ ቪዛ ኣሎ ነው ስዑዲ ክትመፅእ ከለኹ ማለት እዩ 3 ወርሒ ኣብ ስዑዲ መፂኹም ብዘይ ምን መታወቂያ ትንቀሳቀሱ ትኽእሉ ኢኹም ድሕሪ 3 ወርሒ ደሞ ግዴታ መታወቂያ ክሰርሐልኩም ኣለዎ ማለት እዩ መታወቂያ ንስ መን ዘስርሐልኩም ብፍሪ ቪዛ ተባሂሉ ዝመፅእ ዘሎ እንታይ እዩ መጀመርያ ተዓረብ የምፀኩም ግን ተዓረብ ብምንታይ ምክንያት ዘምፀኩም ብስሙ ኣብ ገዝኡ ክትሰርሕሉ ኢሉ ዘምፀኩም ዘሎ ግን ምስ ሓፍትኩም ተማኺሩ ይፈልጦ እዩ ብደገ እቲ መታወቂያ ምንታን ክፈቅደልኩም ማለት እዩ ተዝኸፈል ገንዘብ ብሙሉእ ግን መን ይኸፍለሉ ናይ ቢሮ ይኹን ናይ ትኬት ይኹን 0.5 ሳንቲም ከይቀረ ኩሉ ሒሳብ ንሓሰብ ዝቕበላ ዘሎ መን እዩ ካብታ ቆልዓ እንተስያ ሰሪሓ ድያ ትኸፍሎ እንተስያ ብናይ ኢትዮጵያ ሸርፍ ድያ ክትቦም እሱ ምስ ሓፍታ ወይ ከዓ ምስቲ እሺ ክሰደልክ እየ ዝበላ ሰብ ትስማዕማዕ ማለት እዩ እና ተምዕራብ ኩሉ ነገር ወዲኦም ሰምፅዋ ናይ 3 ወርሒ ቪዛ ምስ ተወድአ ኣብዚ ዓዲ ምስ መፅት መታወቂያ ብስም ተዓረብ ይስርሐላ ብናይ ገዛ ሰራሕተኛ ማለት እዩ ናይ ደገ ዝበሃል ፍሪ ቪዛ የለን ማለት እዩ ትፈልጥዎ ዘለኩም እና ናይ ደገ ሓዝና ኣብነት ኣብዚ ዓዲ ብዙሕ ድርጅት ኣሎ ሸሪካ ምናምን ዝልጎ ማለት እዩ ናይ ሕዚ ናይ ገዛ ኮይኑ ብድርጅት ዝሰርሕ እውን ናይ ባዕሉ መታወቂያ ኣለዎ እቲ ድርጅት መን ከም ዘስርሐክን በይ ፍሪ ቪዛ ዝበሃል ነገር ፍሪ በቃ ከምዚ يعني ከም ኣውሮፓ ዝሰርሑ ምናምን ይኾነን ማለት እዩ ስለዚ ተዓረብ መታወቂያ ይሰርሐላ እሞ ብስሙ ገይሩ ሕዚ ን2 ዓመት ዘገልግል ተኮይኑ እስካብ 2 ዓመት ን1 ዓመት ተኮይኑ እስካብ 1 ዓመት مستعرب سمعنا تقول تعرب ونسي مؤشر لوي عمت فبخلت عمت بتجا كم عرو بقى نسبر له هذا حرسك على زحزن سبله نتي زليو نتي نتمنجز تخافي له زوج ونجارات بتجا زخافي لمبر نوعله مؤشر زي ذلون أهلهم مالتيو سلازي
تعرب يسرح لكن دحر 3 ورحي متوقع يسرح لكن كاو بدك كتسرحه فقادኛ تخينو እዚ ፍሪ ቪዛ ይኮን እና